بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا معكم اليوم إن شاء الله باش نعرفكم شوية على المدرسة المحمدية للمهندسين ونقربكم ليها وتعرفوا كيفاش ندخلوا ليها وشنو كنقراو فيها. اون اتوندون يتجمعوا شوية الناس، بغيت نستغل الفرصة باش نشكر التنسيقية الوطنية للطلبة المهندسين بالمغرب على هاد المبادرة الطيبة ديال توجيه الدراسي عن بعد في ظل هاد الأزمة اللي كنعيشو، وكنطلبوا من الله إن شاء الله يزيل علينا هاد الوباء ونرجعوا لحياتنا الطبيعية في أقرب وقت. عافاكم، بغيت نعرف واش الصوت كيتسمع مزيان كومسا باش نبدا اللايف التعريفي. الا كنتو كتسمعوني مزيان عافاك كتبوا لي وي. صافي وي، ميرسي بوكو. المهم نقول لكم في الاول، المهم دابا كاين اون سواسونتين ديجا با مال. غنهضروا في الاول غير على لو بلان كيفاش غادي نديروا هاد اللايف. في الاول غنهضر لكم شويه على ليمي اون جينيرال، ومن بعد غنهضروا على كيفاش ندخل ليمي زعما لي كونديسيون دادميسيون، وغادي نهضر على لا فورماسيون ولي فيليير اللي كاينين في ليمي، وغادي نهضر على لي موبيليتي اي لي دوبل ديبلوماسيون، وفي الاخر غادي نهضر على لا في ستوديونتين، واخر حاجه لي كيسيون. يعني ملي غادي نكون كنهضر اللي عنده شي كيسيون يخليها حتى الاخر ونجاوب على لي كيسيون كاملين. D'accord, je vais parler plus fort. Alors نبداو. ديجا تجمع شويه الافكتيف. ليمي هي من اقدم المدارس في المغرب، اذا ما قلناش اقدم مدرسه. تاسست في 1959، سيتادير 3 زاني من بعد لانديبوندونس ديال المغرب، وكان الهدف ديالها هي تفورني للمغرب دي زانجينيور كابابل باش يعاونوا البلاد في ديك لا بيريود. الوغ ليمي كتفورمي دي زانجينيور جينيراليست، واخا كاينين 9 سبيسياليتي في ليمي، ولكن شاك سبيسياليتي elle forme un ingénieur généraliste. علاش هادشي؟ حيتاش لو مارشي دو طرافاي كيحتاج دي بروفيل جينيراليست بوليفالون اللي يقدروا يتادابطاو لنامبورط كيل سيتوياسيون يتحطوا فيها. داكشي علاش ليمي واخا elle offre des spécialités mais tout en restant généraliste في لا سبيسياليتي ديالك. هادي دون بار. D'autre part, le point اللي كاين في l'école Mohammadiya des ingénieurs, c'est que en parallèle de la formation pédagogique académique, qu'il y a une instruction militaire. يعني un étudiant émiste من كيتخرج من ليمي كيكون sous-lieutenant de réserve. المهم من بعد نهضر لكم شويه على لاسبي ميليتير ديال ليكول. هذه دون بار. لي كونديسيون دادميسيون، كيفاش يمكن لك تدخل ليمي. زعما لا فوا برينسيبال هي لا فوا ديال سي ان سي من لي كلاس بريباراتوار او غراند ايكول. كندوزو من ورا الباك كندخلوا لي كلاس بريباراتوار دي زانجينيور، كندوزو سي ان سي على حسب لو كلاسمون ديالنا. كان افيكتيو دي زيكول، الا بغينا ليمي كان افيكتيو زعما لا ليست دي زافيكتاسيون كنختاروا ليمي ولا فيليير اللي بغينا فيها. هادي دو لا دوزيام فوا هي دوك كيكون باغ بري سيليكسيون سور دوسيي. سولت الناس اللي دخلوا باغ دوك قالوا لي خاصك تكون عندك او موان 3 مونسيون، ولا موين جينيرال تكون اكثر من 12.5 في كل اني. عاوتاني
كاينه لا فوا ديال ليسونس انك تدخل باغ من ورا 3 ans يعني من ورا ما تاخذ لا ليسونس ديالك في لافاك. هادو هما لي فوا دادميسيون زعما لي كونديسيون دادميسيون في ليمي. ومن غير هادشي عاوتاني كاع فاش كتقبل زعما اما سي ان سي اما دوك اما ليسونس كدوز واحد الفيزيت ميديكال باش تقبل في الميليتير تو كور. ولكن لا فيزيت ميديكال زعما شي حاجه سامبل ماشي شي حاجه اللي كومبليكي. Concernant la formation ليمي كيف قلت لكم كاينين 9 فيليير. كاين جيني اندستريال، كاين جيني سيفيل، جيني ميكانيك، جيني ميس، جيني مينرال، جيني دي بروسيدي اندستريال، جيني الكتريك و جيني ريزو اي تيليكوم. كل جيني غادي نقول لكم شنو كيقراو en gros. Alors, commençons par le génie industriel, vu que je suis étudiante de génie industriel. Génie industriel, كنقراو tout ce qui est en relation avec le secteur économique et l'industrie. تمام. وغادي نخدمو في هادشي اللي كنقراو وهادشي فاش كنخدمو. كنتعلمو la conception, la gestion des organisations, l'optimisation des systèmes de production. Ou un ingénieur industriel هو داك l'ingénieur اللي كتكون عنده une vision globale على l'entreprise. يعني il peut coordonner toutes les fonctions au sein d'une entreprise. هادشي علاش لي جيني اندستريال يمكن لهم يخدموا في n'importe quel système. زعما n'importe quelle entreprise, n'importe quelle usine ولا des banques كيخدموا في les banques كيخدموا في les industries etc. في la troisième année في هاد لو جيني اندستريال كاينين 3 اوبسيون. كاينه اللوجيستيك وكاينه البرودكتيك وكاينه جيستيون دو بروجي. عافاكم الناس اللي كيسولوا لي كيسيون في لي كومونتير، لي كيسيون نخليهم حتى الاخر كوم سا زعما نكون شويه اورغانيزي حتى الاخر ونبقى نجاوب على لي كيسيون. دابا نعرف شويه بالمدرسه ومن بعد نبقى نجاوب على لي كيسيون. كيف قلت لكم في لا troisième année ديال جيني اندستريال كاينين 3 اوبسيون اللي هما جيني لوجيستيك ولا برودكتيك ولا جيني انجينيوري دو جيستيون دو بروجي. والعام الجاي ان شاء الله يعني لي زيتيديون اللي غادي يدخلوا ليمي من بعد غادي تزاد واحد لوبسيون في جيني اندستريال اللي هي البيك داتا. زائد انهم غادي يتزادوا دي زاسبي ديال البيك داتا والانتيليجنس ارتيفيسيال والماشين ليرنين في كاع لي كور زعما كوم سا لو ديبارتمون كيسوي زعما التطور ديال لو مارشي دو طرافاي وداكشي اللي خاصو كيزيدوا في لي كور. ندوزو دابا الجيني سيفيل. الجيني سيفيل هو ان جيني كي كوفر لي تكنيك اي بروسيدي دو دومين d'instruction يعني tout ce qui est bâtiment, pont et chaussée etc. هما في لا troisième année عندهم 3 اوبسيون. عندهم bâtiment, pont et chaussée و génie hydraulique و génie de l'environnement. الناس ديال الجيني سيفيل كيخدموا في les entreprises, les bureaux d'études, les sociétés d'ingénierie ou pas mal d'autres services techniques. OK. génie mécanique. Génie mécanique هما كيقراو les méthodes de conception et d'analyse du fonctionnement des systèmes mécaniques و في ليمي كيقراو حتى la gestion industrielle appliquée au système de production. يعني كيكونوا جامعينهم بجوج كيقراو ce qui est technique و les systèmes de management industriel. L'ingénieur génie mécanique ديال ليمي يقدر يخدم في اي entreprise mécanique industrielle aéronautique زعما كاع دوك لي aspects de construction mécanique. و مؤخرا داك العام غونو كانت دارت اون كونفونسيون مع ليكول محمديه دي زانجينيور باش تكون هي لو فورنيسور ديالها اون تيرم دانجينيور ميكانيك. داكشي علاش جيني ميكانيك زعما في ليمي فورماسيون مزيانه.
كاين جيني ميس. لو جيني ميس هو ابريفياسيون ديال موديليزاسيون انفورماتيك اي سيانتيفيك. هاد لو جيني ما كاينش في شي ايكول اخرى في المغرب، كاين غير في ليكول محمديه دي انجينيور. و il concerne la maîtrise du management des outils informatiques ou une formation technique. Les génimistes qui travaillent des bureaux d'études, qui travaillent l'ingénierie industrielle ou surtout les banques et assurances ou même les bureaux de consulting. حيت هما كيكونوا زعما un génie de modélisation. Chaque problème يقدروا يموديليزيوه ويلقاو ليه les solutions ديالو. Ça d'une part. Le génie des procédés industriels. Le génie des procédés industriels, il s'adresse à la gestion des procédés industriels. Nous avons un produit, mais les matières premières, c'est la transformation de un produit fini. Tout ce process, il y a la spécialité des génies de procédés industriels. Les génies de procédés industriels, c'est les industries ou les entreprises. Qu'un génie électrique ou génie de réseau télécom. Les spécialités s'intéressent à la distribution, la production, la conversion d'énergie électrique, électronique, les télécommunications, l'automatisation ou tout ce qui est un aspect électrique, électronique, réseau, télécommunication. Les lauréats de génie électrique et réseau télécom qui retrouvent les administrations publiques, les laboratoires de distribution d'eau et d'électricité, les industries, les sociétés de télécommunications et pas mal d'autres débouchés. Ou Bralina, génie minéral. Génie minéral qui déroule l'évaluation et la valorisation des richesses naturelles, la connaissance du sol et sous-sol, ou la gestion des ressources, ou la réhabilitation des sites exploités, ou la protection des sites sensibles. Les options de génie sont l'hydrogéologie et la géologie de l'ingénieur, la géologie minière et génie minier. Les débouchés sont l'ONA, l'OCP, les sites miniers, ou les administrations publiques, ou les secteurs paraminiers. Ça, d'une part, هادشي اللي كاين في زعما لي جيني لي فيليير اللي كاينين في ليمي. و ندوزو دابا الموبيليتي ولا دوبل ديبلوماسيون. نقول لكم كل جيني وشكون هما لي زيكول اللي في ليترونجي اللي دايرين مع الديبارتمون ديالو دي بارتناريا اللي يمكن لهم. نسيت انفو، شكرا حليم فكرتيني. نسيت جيني انفورماتيك. جيني انفورماتيك حتى هما ان ديبارتمون اللي كيهتم بالديفلوبمون دي سيستيم انفورماتيك اي ميثود دو كونسيبسيون. و باش مزيان جيني انفورماتيك ديال ليمي كيف قلت لكم سي ان جيني جينيراليست بحال كاع لي جيني الاخرين، يعني في لو مارشي دو طرافاي كيلقى بلاصتو بلي فاسيلمون. جيني انفورماتيك هما العام اللي فات هما اللي خدموا تقريبا دغيا. في لا troisième année كاينين 3 اوبسيون في الجيني انفورماتيك اللي هما l'ingénierie et qualité logicielle ou système d'information ou كاينه sécurité des systèmes d'information. Les 3 options اللي كاينين في génie informatique في 3e année. Alors ندوزو دابا الموبيليتي et double diplomation. Quand je dis double diplomation يعني فاش كتمشي لواحد المدرسه كتقرا فيها 2 ans وكتاخد الدبلوم ديالها والدبلوم ديال المدرسه ديالك، يعني كيوليو عندك 2 دبلوم. اما موبيليتي يعني كتمشي تقرا غير واحد السيمستر وكترجع صافي كيكون عندك ان سيمستر ديشونج
ماشي كتاخد الدبلوم ديال ديك المدرسه الاخرى. كونسيرنون المدارس اللي دايرين معاهم لي مي دي بارتناريا، في جيني اندستريال كاينه ليكول ناسيونال دي بون اي شوسي، كاينه في فرنسا، كاينه فيها موبيليتي وكاين فيها دوبل ديبلوماسيون، كاينه لينسيام وكاينه لي ان بي غرونوبل. وداك العام زادوا بارتناريا مع لونيفرسيتي في لي زيتازوني اللي هي لونيفرسيتي بينامتون. و ندوزو الانفو جيني انفورماتيك، كاينين دو موبيليتي في شيربوك كندا يونيفرسيتي، كاينه لينسيماغ دو باري فيها دوبل ديبلوماسيون، وكاينه لي ان بي غرونوبل فيها موبيليتي، وكاينه ليكول بوليتكنيك اللي هي ليكس حتى هي فيها موبيليتي. هادشي بالنسبه للجيني انفورماتيك. بالنسبه للجيني مينيرال كاينين دوبل ديبلوماسيون، لكن صراحه ما عرفتش فينا مدارس بروسيدي حتى هي دو موبيليتي، ما عرفتش عينا مدارس. المهم الى الناس اللي كيتفرجوا الى عرفوا فين كاينين هاد لي دوبل ديبلوماسيون في بروسيدي مينيرال يقدروا كومونتي. عاوتاني بور الميس كاينين دو دوبل ديبلوماسيون في لينسي، وكاينه لينسا دو رين فيها موبيليتي. و لو جيني اللي فيه لو بلو غران نومبر دو موبيليتي اي دو دوبل ديبلوماسيون هو جيني الكتريك اللي فيه 6 دوبل ديبلوماسيون سنترال سوبيليك، 2 لينسيا، 2 موبيليتي لي ان بي غرونوبل، 2 موبيليتي لينسا دو رين، و سي تو. و pour génie civil حتى هما عندهم جو بونس، ما متاكده الصراحه من المعلومه. المهم اللي بغى المعلومه على لي موبيليتي و لي دي دي اللي كاينين في جيني سيفيل، كاين مو كونتاكت اون بريفي و نحطو اون كونتاكت مع شي واحد اللي يقول ليه زعما لي موبيليتي و لي دوبل ديبلوماسيون اللي كاينين. وكيفاش كناخدو موبيليتي ولا دوبل ديبلوماسيون؟ ça se fait par le classement dans la première année. يعني على حساب الكلاسمون ديال première année كيشدو لي 10 premiers في الكلاسمون وكيدوزو ان entretien. زعما من نورا ما يديبوزيو ولا الموتيفاسيون ديالهم الطلب ديالهم باش يديروا اون دوبل ديبلوماسيون ولا اون موبيليتي، كيدوزو ان entretien ومن بعد كيتختاروا. بور الميكانيك حتى الميكانيك فيها بزاف ديال لي دوبل ديبلوماسيون لي موبيليتي. كاينه دوبل ديبلوماسيون مع ليكول ناسيونال دي بون شوسي، كاينه مع لينسيان فالونسيان، لي ان بي غرونوبل والسنترال سوبيليك. يعني باقي ديك الفرصه للناس اللي كيبغيو مازال يكملوا قرايه برا، يعني كاينه فرصه الا قريتو مزيان تكلاسيتو مزيان. هادشي اللي كاين كونسيرنو لي دوبل ديبلوماسيون و لي موبيليتي. وكاين واحد السؤال كيتطرح بزاف، زعما شنو هو الفرق بين جيني اندستريال و جيني دي بروسيدي اندستريال؟ اللي بغيت نقول هو جيني دي بروسيدي اندستريال زعما كيهتموا بالعمليه الانتاجيه في حد ذاتها، العمليه الانتاجيه والصناعيه. يعني ملي كتكون عندنا دوك المواد الخام حتى كنحولوهم لان برودوي، داكشي اللي كيوقع وسط داك التحول هذاك هو لا سبيسياليتي ديال بروسيدي اندستريال. انما الجيني اندستريال هو المحيط ديال العمليات الصناعيه والانتاجيه، يعني هو اللي كيشوف داكشي اللي داير بديك العمليه الانتاجيه والصناعيه. هذا هو الفرق بين جيني دي بروسيدي اندستريال وجيني اندستريال، حيت بزاف كيطرحوا هذا السؤال. واحد الحاجه عاوتاني بغيت نشير عليها هي لا فاليداسيون في ليمي كتكون على 12. لا فاليداسيون في لي زيكزام ديالنا كيكونوا على 12، وخاصك تجيب 12 في لا موين باش تنجح وتدوز للعام الاخر. وعندك غير حق زعما حق في عام واحد انك تعاود لاني، من بعد ما تقدرش تكمل في المدرسه. ان اوتر كونساي زعما ما حد باقي الوقت للناس تاع البريبا والناس تاع الكلاس بريبا، الناس تاع الكلاس بريبا والناس تاع الباك،
زعما جو لي كونساي انهم يخدموا لونغلي ديالهم حيتاش مهمه في نيمبورط كيل جيني نيمبورط كيل فيليير. ça fait la différence في le marché de travail. ما بغيتش نقرا الاسئله حيتاش كيديرونجيوني، حتى من بعد عاد نجاوب لكم على كاع الاسئله ديالكم. واحد الحاجه اللي كنت بغيت نهضر عليها اللي هي بقات لنا لا في استوديونتين، ونهضر لكم شويه على لاسبي ميليتير ومن بعد ندوزو لي كيسيون. الوغ لا في استوديونتين كاينه انترنا، كاين ريستو، زعما ما غاديش نقول لكم شي حاجه دو لوكس مي نقدروا نعيشوا بهم، هادشي اللي كاين في ليمي. و عاوتاني كاينين لي كلوب ديال ليمي راهم زعما تري اكتيف ومعروفين بزاف ناسيونالمون اي ميم فوار انترناسيونالمون. كاين لو فوروم ايمي دونتربريز اللي هو اكبر فوروم في الاستوديونتان في المغرب، واللي هاد العام داك العام بلوتو زعما قدروا يوصلوا لاكثر من 100 انتربريز في الفوروم. وهاد الفوروم الناس كيلقاو فيه خدامي، كيلقاو فيه دي ستاج اي با مال دو شوز. وكاين لو كلوب دونتربرونيا سوسيال اناكتوس اللي حتى هو معروف، اللي 3 ans و اي بلس كيكون شامبيون ناسيونال اي كيوصل للفيناليست في الورلد كاب ميم. عاد كاينين لي زوتر كلوب، زعما شاك دومين بغيتي اي حاجه كتبغي ديرها غادي تلقى فيها غتلقى ان كلوب فليمي اللي كيديرها. كاين لو كلوب ارتستيك، كاين لو كلوب سوسيال، كاين توست ماسترز تاع البابليك سبيكين، الناس اللي كيبغيو يطوروا المهارات ديالهم في الخطابه، فن الخطابه. كاين كلوب دو ديفلوبمون بيرسونيل، كاين كلوب انرجيتيك، كلوب ايرونوتيك، با مال دوطر كلوب ايكولوجيك. زعما بزاف لي كلوب اللي يمكن لك تفورمي بهم راسك من ناحيه اخرى اللي هي سوفت سكيلز اللي خصهم يكون عندك ابار لا فورماسيون اكاديميك. هادشي اللي كاين في لا في استوديونتين. اللي عنده شي سؤال اخر يقدروا يطرحوه من بعد في لا روبريك ديال الكيسيون. واللي بغيت نقول على لاسبي ميليتير في ليكول هو ماشي شي حاجه اللي كيقولوا الناس كتخلع ولا خايبه، بالعكس هو ان بوين دو ديستينكسيون بين ليمي و لي زوتر ايكول، حيتاش ان انجينيور كي سويفي اون انستركسيون ميليتير كيكون ديسيبليني. هادي دو ان ديك لا هيرارشي ديال الميليتير كتعطيك فكره على لا هيرارشي اللي غادي تلقى تو طار في اون انتربريز. يعني لو سيستيم ميليتير كيعلمك تكون ديسيبليني بونكتويل. هادشي علاش في الناس ديال ليمي معروفين زعما بلور ديسيبلين و لور كومبيتونس دو بلوس. كيقول لك السمعه ديال ليمي واعره، شكون دار لها السمعه؟ راه هذوك لي ديسيديون اللي كيخرجوا منها. ولو ريزو ديال ليمي حتى هو كيعاون. نقدر نقول لكم زعما لو ديبلوم ديال ليمي كيعاون، ولكن كيعاونك انك توصل، كيعطيك واحد لو بوست انك توصل داك الريكروتور. ولكن ملي كتجلس نتا والريكروتور كيدير لك اونتروتيان راه كيبقاو لي كومبيتونس ديالك وانت اش كتعرف دير. هادي دو ان. و ان ريكروتور اللي عنده ان بروفيل دو ليمي غادي يعرف بلي هاد لو بروفيل داز من اون انستركسيون ميليتير اللي كانت سيفير، كانت كتخليه يدخل لي كور ديالو، يعني راه il n'a pas raté les cours و il est ponctuel, il est discipliné. هادشي اللي بغيت نقول على لا فورماسيون ميليتير. وكيفاش كتكون لا فورماسيون ميليتير؟ كيكون في لا بروميير اني ان ستاج ميليتير في الحجب، و عاوتاني في الوسط العام ان ستاج غير في المدرسه، في لا دوزيام اني دو ستاج غير في المدرسه، لا تروازيام اني ان ستاج ميليتير في المدرسه، و لو ديرنيي كيكون في الحجب. من ورا داك لو ستاج كيكون سيرمون، كيتأدى القسم قدام سا ماجيستي لو روا محمد سيس. هذا ما